طب يا شباب، ازاي ان انا اوصف الم عندي؟ شماتن بشخايبن. خلاص كده، ازاي ان انا اوصف الم عندي؟ طيب، هو اول حاجه انت لو عايز تقول لواحد انت مالك، انت عندك ايه، انت تعبان مالك. خلاص. ايه اللي بيؤلمك؟ ايه اللي بيؤلمك؟ خلاص كده. ففي سؤالين انت ممكن ان انت ايه تستخدمهم. ممكن تقول was tut dir weh. was tut dir weh. was tut dir weh. خلاص كده. وممكن تقول was ist mit dir los. was ist mit dir los. خلاص كده. فأي سؤال يعجبك فيهم استخدمه. خلاص كده. طيب، الحاجة التانية، انت عايز تقول مثلا انا راسي بتؤلمني، كتفي بيوجعني، ايدي بتوجعني. خلاص كده. في عندك ايه؟ في عندك صيغتين. لو الحاجة اللي بتوجعك حاجة واحدة زي الكتف مثلا، الراس، خلاص كده، فانت هتقول ماين كوبف توت ميا في. ماين كوبف توت ميا في، دي لو حاجة واحدة. طيب لو حاجتين، يبقى هنقول meine Augen tun mir weh. خلاص كده. يبقى لو حاجة واحدة يبقى mein Kopf tut ايه mir weh. طب لو أكتر من حاجة يبقى meine Augen tun mir weh. خلاص كده. وممكن تقول زي اللي هي تؤلمني جدا. تمام. يبقى دي ايه؟ دي صيغة انت ايه ممكن تتكلم بيها عن ايه الألم او عن حاجة بتوجعك. طب تمام. الصيغة التانية ممكن تقول ich habe انا عندي Kopfschmerzen. انا عندي ألم في راسي. ich habe Kopfschmerzen. انا عندي ألم في راسي. ich habe Halsschmerzen. ich habe Halsschmerzen. خلاص كده. انا عندي إيه؟ صداع في راسي او التهاب ايه في حلقي. هي كلمة شمارسن بشكل عام معناها ألم. خلاص كده. طيب، برضو انت يعني انا هنا كاتب لك بقى الاجزاء كلها، اجزاء جسمك كلها. ممكن تقول ماين او مايني، يعني لو حاجه واحده زي الكتف هتقول ماين. هالس ماين. خلاص كده. الكتف كتفي، يبقى ايه؟ ماين. خلاص كده. اي حاجه جمع بنقول ايه؟ مايني. وبعد كده لو ماين هتقول توت ميا في، لو مايني هتقول ايه؟ تون ميا في. خلاص كده. وزي ما قلنا ممكن ما تقولش الصيغه دي خالص. ممكن تقول ايه؟ ich habe Kopfschmerzen. ich habe Halsschmerzen. ich habe Schulterschmerzen. ich habe Brustschmerzen وهكذا. تاتون يعني للجمع مو؟ مم.